يمرسوا لي سير ود البرقية وبلغ سلامي للأحباب والأخوان. قول من راح الكبدة مسنية ومشوق للوطن في قلب عمان. طريقي على البر راح قبلية وشتي نمشي للوطن راني عجلان. هذا الوطن الزين فيه همالية وسيدي عامر شايع هذين البلدان. فيها ناس الخير فيها الأولياء وعن ربي تاير خوراني عجان. شتي نزور الزاوية القرآنية ومتوحد طلابها وأهل القرآن. شتي نزور الزاوية القرآنية ومتوحد طلابها وأهل القرآن. عرشي شايع في الوطن عز عليا وراني نفخر بيه زادنا في الشان. فيه أهل العلوم وأهل اللزمية والشعراء فيه مزينهم بوزان. فيها أهل البارود والفروسية ثقافتنا مخلطة من كل ألوان. الرسامة يرسموا بالزيتية وفي ذي اللوحة يعبروا ليهم مكان. مساجدنا عالية ومبنية ومساجدنا عاملة بأهل الإيمان. الدعاة يدرسوا كل العشية وفي كل الأوقات تسمع في الأذان. يصيب الأستاذ في الثانوية ويدرس في العلم عاطل وميزان. مدارسنا عامرة بالذرية ومركبنا راه ذاهب الشبان. التكوين اليوم مثل الكلية ورجاله حرين فازوا بالإتقان. ولاد عامر أهل الكرم والجدية والأخلاق العالية لهم برهان. أعمامي زينين رهم بطلية وأخوالي حبيتهم سجعان. هذا حال بلادنا هذه هي واحنا نحسن ما نأذيش الجيران. تلقانا وسط المدن والبادية وفينا ناس الخير وأهل الإحسان. الشيخ ثامر جاب هذه القافية وشتي أهله دار عنهم ذي القيوان. هذا منكم راه فيه الرجولية ومهنيكم قاع في هذا الميدان. الجزائر أصلها جمهورية وسيدي عامر وسطها من بعد دبان. سيدي عامر سيدي عامر دايرة بلدية وسيدي عامر الشايعة في كل الأوطان. نختم بالسلام على الأنبياء وصلى الله على أحمد رفيع الشان. بارك الله.